أهلا بيكم في قناتي روستا فود. النهاردة هنطبخ مع بعض تشيكن بانيه. تابعوني. المقادير بتاعت الأكلة البسيطة الحلوة اللذيذة بتاعتنا: الفراخ المخلية، كيلو فراخ مخلية فيليه، نص كوباية خل، ملح وفلفل، وجارليك باودر. هو الجارليك باودر ده اللي هو التوم باودر والبصل باودر، ورشة بابريكا، ورشة زعتر، ورشة كاري. واخلطي التوابل مع بعض مع الفراخ الفيليه كويس قوي قوي قوي. وحضري بيضتين، طبعا البيض، ملح وفلفل وشطة، بهارات، والبهارات بقى اللي هي بتمنع طبعا الزفارة، البابريكا بقى، ومعلقة خل والشطة. طبعا اللي بيحب فيكو الحاجات سبايسي وشطة وهوت قوي ممكن تضيفي الشطة. طبعا دي بالذات حسب الرغبة، عشان برضو احنا بنخاف على صحتكم يا حبايبي، فدي براحتكم. اللي عايزه تحط شطه تحطوا، واللي عايزه تقلل شطه تقللها، مفيش مشكله خالص. ممكن برضو تحطي معلقتين لبن حليب على البيض. ليه؟ عشان يخلي الفراخ من جوه طريه شويه، بتحس ان هي تاخد من بره الجراتان او وش التحمير المقرمش، ومن جوه يكون البانيه طري شويه عشان الاطفال حبايبي يقدروا ياكلوها. طب هتعملي ايه بقى؟ الفيليه دوت الاول بعد لما ربيتي البيضتين بالشوكه كويس قوي مع شويه اللبن، بتحضري شويه الدقيق بره الاول خالص. بتجيبي قطعه البانيه تحطيها في الدقيق، وبعد كده البيض، وبعد كده البقسماط عادي خالص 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 بكل بساطه اهو زي ما انتم شايفين كده. ازاي بتعملي البقسماط؟ بتجيبي طبعا كيس البقسماط من عند طبعا السوبر ماركت او العطار اللي انت عارفاه ومتعوده عليه ومتعوده تاكلي بيه، او ممكن تعملي حاجه تانية خالص. تجيبي اي عيش عندك مع خبز مثلا بلدي، فينو، توستر، كايزر، اي حاجه ناشف عندك باقي من الاطفال او باقي منكم حبايبي، تقومي تنشفيه كويس وتحمصيه في الفرن، وتقومي تطحني في المطحنه او في الكبه بتاعتك اللي عندك في المطبخ، ويقوم تعمليه زي باودر كده وتحطيه في برطمان وتشيليه. ممكن تحطيه كمان في التلاجة عشان تحافظي عليه طبعا من اي حاجه تسوس او اي حاجه في المطبخ. انت عارفه احنا بقى ايه، عارفين يعني، عندنا اطفال وعارفين. زي ما انتوا شايفين كده حضراتكم، قطعة ورا قطعة. الأول احفظوا معايا، الأول الدقيق، بعد كده البيض المربوب، وبعد كده خالص آخر طبقة البقسماط المطحون أو السميد. تمام كده؟ وطبعا انا فضلت اعمل قطعه ورا قطعه لحد ما خلصت الكيلو كله فيليه. بتعمليه في 7 دقايق بقى، وانتي وشطارتك تعمليه في 5 دقايق، تعمليه في 4 دقايق، انتي بقى سرعتك يا حبيبتي. وتخلي بالك بس يكون عندك اطفال ولا حاجه، تبعدي عنك الاطفال وكده، انت عارفه شقاوة الاطفال. طبعا اننا بنحضر الطاسه اللي فيها الزيت غزير شويه، وتقومي تغطسي فيها كل قطعة بانيه. طبعا لازم ان الزيت يكون سخن بحيث انك تحطي قطعة البانيه على طول تتحمر معاكي على طول. طبعا الفراخ مش بتاخد سوا كتير يعني،
تمام. يعني في خلال 5-6 دقائق بتكون متحمرة قطعة البانيه، وطبعا بيكون الزيت سخن قوي، فتقومي تحطي قطعة البانيه تتحمر كده على طول وش وضهر وتاخد اللون الذهبي الجميل الشهي دوت. تمام. وتصفيه طبعا، تكوني محضرة طبق في عليك المناديل اللي بتمتص الزيوت والسمن عشان خاطر ما تتعبيش يا حبيبتي، وصحتك ما تتعبش. تمام. بصوا انا عدتها لكم تاني اهوت عشان تاخدوا بالكم ان اول حاجه خالص بتتحط هي الدقيق. تحطي قطعه البانيه اول حاجه خالص الدقيق، وبعد كده البيض المربوب زي ما قلت لكم قبل كده من شويه، وبعد كده تغطيه بالبقسماط المطحون، وتحطي بقى قطعه ورا قطعه ورا قطعه ورا قطعه. تمام. بالراحة خالص كده وبكل بساطة تغطي القطعة بالبقسماط وش وظهر. تمام. وتعمليه بسرعة خالص كده. الكيلو بيعملك كده يجي 30 قطعة ولا حاجة، 30 قطعة. المهم ان انت لازم تكوني مسخنه طاسه الزيت كويس قوي على درجه حراره 180، وطول ما انت بتحضري في القطع البانيه 30 قطعه اللي هو الكيلو بانيه او الكيلو فيليه، تكوني مسخنه الزيت على نار كده هاديه يسخن براحته عقبال ما تخلصي قطع البانيه كلها. اول ما تخلصي قطعه البانيه تحطي بقى واحده ورا واحده ورا واحده في زيت المغلي ده. وطبعا طيب وقت التحمير من 5-6 دقايق بتكوني حمرتي قطعة البانيه وش وظهر وبلون ذهبي جميل ولذيذ. طيب طبعا الكيلو الفيليه دوت بيعمل قطع كتير قوي، يعني ممكن يقضيكي انتي وعائلتك الجميلة. يعني مثلا قولي 5 أفراد أو 6 أفراد. تمام. وممكن طبعا تقدميه جنب المكرونة اللي هي مثلا بالصوص الأحمر أو صوص الطماطم. كده البانيه خلص اهوت وانا قدمته لكم. ممكن تقطعي عليه فلفل اخضر كده او طماطم او اي حاجه زي ما انت عاوزه، وتقدميه جنب اي شويه مكرونه بصوص الاحمر او صوص الطماطم. ودي طريقه تانية برضو للبانيه للدايت واللي صحتهم تعبانه شويه وعايزين يقللوا من الكوليسترول او الزيوت. طب تعملي ايه؟ تجيبي البانيه تحطيه في التيفال بدون اي ماده دهنيه ولا زيت ولا سمنه، وتقومي تحطيه في التوستر على درجه 100 لمدة ربع ساعة 15 دقيقة. تمام. وتقلبيه طبعا فوق وتحت ووش وظهر يعني، وبرضو بتوصلي لنفس درجة اللون الذهبي اللي احنا حمرنا بيه البانيه، نفس درجة اللون السوا يعني، وتقدميه بالهنا والشفا. وما تنسيش لايك بقى وشير وسبسكرايب وتابعيني على كل فيديوهاتي، وباي باي.